هسه من اجوا هنا، هو اجوا وياهم ويا خالته وولد اخته ولد اخوه، اشتروا بيوت وهاي، طلعوا من البيت. والله شو نسوي؟ قوة يعني. هسه ما ناخذه للدكتور، تريد الصدق؟ غير احكي الصدق، على مود الفلوس كنا ناخذه سوا. لا، شو اسمه، مي راسه، هسه ما يقدر يمشي، ما يقدر يحكي. اني انتم مثل ولدي، ها ولدي والله. اني اغسل له، مو عيب يعني، اغسل له، البس هدومه. يريد فلوس هواي مال دكاترة وازمايش وما ادري شنو يريد، ما نقدر نروح. ما ادري، قال مي براسه، جروا من ظهره مي مال راسه، اشو هيجي صار. هسه تكرم انتم مثل ولدي، يروح للخلاء يوقع، اني قوة اجر، اني البنية بعد ما نخابر ابني، اقول على المطر اخاف يصير بيه بشيء، اخاف عليه. لو يروح للحمام يوقع من الحمام، قوة اجره اطلعه برا. يعني من يروح، تكرمون، للتواليت، من تعطل اصيح ابو فرين، ابو امير، ابو امير.